وكذلك مما ينبغي على آداب طالب العلم، أو مما ينبغي في آداب طالب العلم، أن يحرص على أدب الخلاف، أن يحرص على أدب الخلاف واحترام العلماء، لا سيما من الأئمة السابقين. لا ينبغي لأحد أن يطعن في الإمام أبي حنيفة، ولا في الإمام محمد بن إدريس الشافعي، ولا في الإمام مالك بن أنس، ولا في الإمام أحمد، ولا في الأوزاعي، ولا في الليث بن سعد، ولا في سفيان بن عيينة، ولا في سفيان الثوري، ولا في تلك الكوكبة والنخبة من علماء الإسلام، فإن الطعن فيهم، من طعن فيهم فهو على غير منهج السلف، وليس من منهج السلف إلا حفظ مكانة العلماء التي حفظها الله عز وجل وقرنهم باسمه في شهادته وشهادة الملائكة بالوحدانية. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله، عليه صلاة الله وآله والأحبة.